النية مزيانه، ما حدك انت ماشي بالنية فربي كينصرك وكيعطيك. والله فهاد الناس دابا حاليا كاين واحد الذباب الالكتروني كيدير في السوشيال ميديا وفي مواقع التواصل الاجتماعي، فيروس كحل، فيروس خبيث، فيروس بعنوان خدموها يا خو، تلقاو معاهم، داروا لهم، عدلوهم، وصلوها للبينارتياس، عطاها البونو. راه عندك الحارس، راه عمرو في التاريخ ديالك ما داز عندك شي حارس بحال هذاك، باش نكونوا متفقين. انا كنهضر على بلاطوات خانزه، بلاطوات الصحافة اللي ما عندهاش ضره ديال الصحافة، اللي كيعتبر بالنسبة لي انا مهرج ماشي صحافي. انا نقدر نخدمو في قناة الحيوانات وما يدوزوهاش، الحيوانات ما يرضاوش بها، يعلق عليهم والله ما يرضاو يحلوا حيوان، حيوان ما يرضاش يحلوا، فهمتي؟ وما حد ربي عطينا كما كنقولوا، وما حدنا ماشيين بالنية. راه ديك الطريف د العقل اللي بقى راه ماشي كيهرب، هو ماشي كيهربكم والله الا بقى، والله الا ماشي كيهرب بالله. من شهر 10 شهر 1 كاس العالم الشباب، الكاس العرب، كاس افريقيا، راه الهبال د الهبال. راه نخرج منكم انا بديك البلاطوات 100 واحد ما يعطيكش عقل، عقل واحد عاقل عنده العقل، كلشي عاق، كلشي عاق، جميع الافارقة عاق، ولا عربيين ولا افريقيين، كلشي عرف، كلشي عارف شنو بنادم شنو يساوي، شنو كيدري، كلشي. وليتو مكروهين كاع من جميع الناس، من جميع الفئات، بانين الفشل ديالكم للنجاحات ديال غيركم. هادشي ما كان فيعود ما ينوض ويخدم الفرقة ديالو ويبني الفرقة ديالو ويأسس ويزرع ويجبر ما يحصد في الاخر، لا باني الفشل ديالو والتحيز ديالو على جهة اخرى. لا فيق صاحبي، فيق صاحبي وعيق براسك، فيق وعيق، راك وليتي مكروه بين جميع الدول العربية والافريقيه.